سلامات. أنا دانيال شراكة وهذا بودكاست كشاف من المركز الأكاديمي لجامعة نوتردام في القدس. بروفيسور سارين سابي عم بيشتغل هالأيام على مشروع جديد اللي راح ينشر ككتاب باسم الكشاف أو نحن والفلسفي. الفكرة تبعت هذا البودكاست هي دراسة أفكار ومفاهيم الكتاب بأكتر عمق، وكمان نشر الكتاب وأفكاره. عشان هيك راح نسمع نصوص من الكتاب اللي ترجمت للغة العامية، وراح بعدين نفوت للنقاش مع بروفيسور سارين سابي عن النص وما بعد. في الحلقة الأولى راح نسمع نص من المقدمة، وراح بعدين نستغل هذا النص عشان نفهم من بروفيسور سارين سابي إيش هي فكرة الكتاب، وإذا الكتاب بحد ذاته له فلسفة معينة مع أساسات ومفاهيم قيم وفرضيات. هذا الكتاب مش دراسة علمية، بل حوار مفتوح مع القراء من المربين والمعلمين وباقي الأهالي المعنيين في البلاد. الكتاب بحاول يوضح أهمية الفلسفة كنهج فكري لتطوير الفرد والمجتمع. بالتالي الكتاب هو مجموعة مداخلات في مواضيع مختلفة، بس كلها تهدف لتشجيع التفكير وتخلي القارئ يعرف قديش في إمكانات واسعة للاستفادة من الفلسفة في المدارس والجامعات بغض النظر عن الاختصاص أو موقع العمل. أكترية فصول الكتاب هي عبارة عن أمثلة للأسلوب الفكري اللي ممكن الاستفادة منه عند التعامل مع المشاكل اللي بتواجه الإنسان في حياته، وبشكل خاص المشاكل اللي بتواجهنا كفلسطينيين. عشان هيك الكتاب مش جاي لترويج نظرية أو لعرض تاريخ الفلسفة، بس بده يفتح نقاشات فلسفية ومعرفية لأخذ العبر منها. بعد الفصل الثاني في فصول حوارية ومواقف واقعية وخيالية بتثير التساؤلات حول الواقع السياسي والاجتماعي والمعرفي اللي بنعيشه، مع طرح حلول ممكنة لكن الإجابات متروكة للقارئ. إحنا بنولد مع القدرة على التفكير، بس شو هو التفكير؟ هل في منهج معين للتفكير أحسن من غيره؟ الفصول بتقدم أمثلة وتوضيحات حتى وإن كان شكلها مش مترابطة، كلها تحكي عن كيف لازم نفكر عن الإنسان والقيم، عن همومنا كفلسطينيين. مرحبا لكل المستمعين، معكم دكتور دانيال شراكة. أنا مدير المركز الأكاديمي تبع جامعة نوتردام في القدس. معي في الغرفة بروفيسور سارين سابي اللي بعلم عنا في المركز، وواحد من الفلاسفة الفلسطينية المعروفة بالعالم. بروفيسور سارين سابي عم بيشتغل اليوم على كتاب جديد، مشروع الكشاف أو نحن والفلسفة. اليوم هو بعده عبارة عن مسودة، فكان عندنا فكرة ناخد هاي المسودة، ناخد منها قطعة معينة نقرأها باللغة العامية، ونعزم بعدين بروفيسور سارين سابي يحكي لنا ويشرح لنا أفكاره، ويأشر معنا الشرائح تبعت هاي القطع، نقدر نفهم للعمق الأفكار ويكون عندنا إمكانية نفوت للتفاصيل، لأنه مش كلياتنا متعلمين فلسفة. عشان هيك عندكم واحد زيي أنا دانيال اللي مش متعلم فلسفة، فراح أسأل أسئلة اللي مرات تقدر تيجي شوي سخيفة، يمكن تتشاطر شوي، بس الفكرة تبعتها هي إنه نفهم، إنه اللي يمكن ما قرأش عن فيتكنشتاين واللي بيعرفش أرسطو يقدر يفهم وياخد شوي أكتر من هذا الكتاب. فعشان نقدر نبلش فكرت سريع أعزمك تعطينا تمهيد معين عن الكتاب وعن المشروع وعن الفكرة. شكرا كثير. حقيقة بشكرك جدا لأنه أنا بدأت الكتابة في هذه المسودة قبل فترة، بس تدخلك أنت فيها، اهتمامك في الأفكار اللي فيها جعلني أركز أكتر على الموضوع وأكون أكتر دقيق يمكن في كتابة أو تحليل الأسئلة اللي أنا في ذهني كانت واللي جعلتني إنه أبدأ الكتابة. هلأ
الكتاب زي ما تفضلت دكتور سميته لما الفلسفة أو نحن والفلسفة، آسف. وبعدين بعد فترة قلت لحالي بدي أزيد عليه عنوان تاني اللي هو الكشاف، وفي سبب لكل عنوان بدي أحاول هلأ أوضحهم. بالنسبة للعنوان الأول نحن والفلسفة، لأنه كنت معني تحديدا مش بالفلسفة بشكل عام، أو إنه أكتب في الفلسفة باللغة العربية وفي المجتمع المحلي عن الفلسفة بشكل عام، إنما حبيت الحقيقة إنه ألفت انتباه المجتمع المحلي بالفلسفة كنهج، كطريقة، كمحاولة فكرية لتوضيح أو لاستيضاح المشاكل والمعاني، المصطلحات اللي إحنا بنستعملها في حياتنا اليومية، والنظر في أيضا المشاكل اللي بنعاني منها في حياتنا اليومية بين بعض، حتى ولو كانت هذه مش مشاكل أو قصص سياسية. بمعنى حاسس في المجتمع كنت إنه في نوع من الضغط النفسي اللي موجود نتيجة للوضع السياسي، اللي بينعكس هذا الضغط في معاملاتنا مع بعض، بشكل ما يسمح لنا بين بعض إنه إذا في خلاف بيننا بخصوص رأي، إنه نتأكد من شو بالضبط هذا الخلاف، ونحاول نتوصل لتصور مشترك بيننا. فعودة السبب هو إنه شايف إنه المجتمع بحاجة إنه اللي سميته النهج الفلسفي، اللي هو باختصار تعليل عقلي وأخلاقي للآراء أو الأفكار اللي بنطرحها. فهذا هو كان السبب. واثنين، الكشاف حتى حدد أو أركز على هديك المناطق اللي فيها كأمثلة أبين للقارئ إمتى الكشف عن الخلافات اللي هي في النهاية مش قائمة على تعليلات ممكن تؤدي ل صراعات بيننا إن كان سياسية أو اجتماعية. هذا هو. هلأ الفصل الأول، مدخل. المواطنة نعمة حسن كتبت تحت صورة نشرتها وهي عم تخبز بيتزا بمعجون الفلفل في الأسبوع الرابع من حرب غزة: نحن شعب لا نحب الحياة فقط يا درويش، نحن نصنعها. شو هو الشعب؟ إمتى صرنا شعب؟ هل الشعب شي واحد أو أكتر من هيك؟ هل الشعب بصنعنا أو إحنا اللي بنصنعه؟ الشعب مكون من أفراد ومجموعات. الشعب الفلسطيني مثلاً هو شعب واحد من ناحية أصوله، بس برضه يمكن اعتباره بسبب النكبة كتل متناثرة. في الفترة بين 1949 و 1967 صاروا الفلسطينيين منفصلين عن بعض في غزة، الضفة، إسرائيل، لاجئين خارج فلسطين، وعشان هيك كل كتلة منهم عاشت ظروف خاصة. بشكل غريب، هزيمة العرب في حرب 1967 خلت بعض هالكتل المنفصلة ترجع لبعض بدرجة معينة، كأنها صارت من جديد مجموعات من شعب واحد. بس بعدين أجا حل الدولتين، فرجع الشعب لمسارات مختلفة. حالة الانشقاق زادت بعدها بسبب فشل حل الدولتين. غزة انفصلت عن الضفة عن القدس، فلسطينيي الداخل عن غيرهم، وهيك كمان بالنسبة لفلسطينيي الشتات. هيك رجعنا لنكون شعب مكون من كتل متعددة، كل واحدة منها تمشي بمسار مختلف بسبب ظروفها الخاصة، مع إننا ضلينا بالأصل شعب واحد. شو معنى كل هالحكي؟ خلينا نتخيل إنه الشعب الفلسطيني بالأساس شعب واحد اللي كل أفراده متفقين على هدف ومصير ومسار واحد.
بس هالشعب بتعرض لتأثيرات خارجية من جهات مختلفة. ساعتها في مجال لدراسة الوضع من وجهات نظر مختلفة. مثلاً بالنسبة لوكالة الغوث، الشعب الفلسطيني منقسم عملياً لشعبين: اللاجئين في مخيمات الشتات مقابل الفلسطينيين العايشين تحت السيادة الإسرائيلية. بالنسبة للحكومة الإسرائيلية كمان، الفلسطينيين منقسمين لعدة مجموعات: مواطنين إسرائيليين عرب 48، سكان القدس الشرقية، الضفة الغربية، غزة. مرات ببين كأنه كل فرد من أفراد الشعب الفلسطيني عايش هالانقسام. بس إذا بطلنا نركز على هالزوايا المختلفة، رح نشوف من جديد وحدة الشعب الفلسطيني. ممكن يجي شي شخص يقول الافتراض إنه أي إشي بيبدأ من أصل واحد هو افتراض خاطئ، لأنه الشعوب زيها زي العائلات وحتى الأفراد مركبة دايماً من أكتر من عنصر واحد، ودايماً إحنا مجبورين نشوف هالواقع. بعدين بيجي شخص تاني وبيقول الموضوع أعقد من هيك، لأنه الشي ممكن يكون واحد وأكتر من واحد بنفس الوقت. الشخص الأول بيحتج بيقول كيف بيصير هيك؟ إذا أنت بتشوف شي من زاوية، نظرتك رح تختلف لو انتقلت لزاوية تانية، وأنت تقدرش تنظر لنفس الشي من زاويتين في نفس الوقت ونفس الطريقة. شوف مثلاً كيف الغرب بتعامل مع غزة وكأنها قضية مستقلة، وبالمقابل شوف التعامل مع فلسطيني الداخل عرب 48 أو اللاجئين في المهجر. وقتها بدخل شخص ثالث للنقاش وبيقول مثل ما بيحكوا عن الذرة إنها نقطة وموجة بنفس الوقت، هيك لازم نحكي عن الشعب، بمعنى إنه كل شي بتوقف على الزاوية اللي بنطلع عليه منها. بس الشخص الأول ما بيقتنع وبرجع يقول ليش بنزيد الموضوع غموض؟ في لعبة صارت منتشرة في بلادنا في السنوات الأخيرة بسموها غرفة الهروب. الكل الكبار والصغار بحبوها كتير، وهي كالتالي: مجموعة من الزملاء أو أفراد العيلة بيشتركوا مع بعض في حل معضلة مطروحة عليهم عشان يقدروا يطلعوا من مكان مغلق غرفتين أو أكتر خلال فترة زمنية محدودة. المعضلة بتيجي على شكل ألغاز متسلسلة، وإذا وصلت المجموعة للغز الأخير وحلته صار معها مفتاح الخروج من المكان. هلأ نجاح المجموعة بتوقف عادة على كم شغلة: هدف موحد، كل فرد من أفراد المجموعة عنده المجال للاستفادة من الحدس والذكاء اللي عنده من شان يحل اللغز، في تشاور بين الأفراد حول الاستفادة من اللغز باعتباره مؤشر على اللغز الجاي، فيش فايدة من التوقف أو الجدل أو النقاش حول لغز ميت، ولازم الاستمرار في البحث. تأكيد التعاون بين الأفراد في كل مراحل اللعبة حتى النهاية، بما إنه في فترة محدودة لحل الألغاز وفيش مجال لتضييع الوقت والانشغال بأي شيء غير متابعة الهدف. بنعرف إنه بس نسبة قليلة من خريجي المدارس في البلاد بتوجهوا لدراسة الفلسفة في الجامعات المحلية أو في الخارج، وبالكاد في برامج للفلسفة في الجامعات المحلية. هذا بيعكس قلة الإقبال على هالبرامج. الجامعة برضو لازم تاخد بالحسبان حاجة المجتمع أو السوق، وهي بتقرر على هالأساس شو البرامج الأكاديمية اللي بدها تقدمها للطلاب. الجامعة كمان تحسب تكلفة أي برنامج أكاديمي مقابل المصاري اللي راح تيجي من أقساط الطلاب المسجلين، وبالتالي الجامعة تفتحش أصلاً برنامج متخصص للفلسفة. هي تكتفي مثلاً بطرح عدة مساقات مكملة أو عامة اللي هدفها تريح الطالب أو توسع آفاقه الثقافية. الجامعة زي المجتمع كله بتشوف للأسف إنه الفلسفة بالطعميش خبز، وهالفكرة شائعة بين أولياء الأمور والطلاب والسوق. السبب هو إنه الفلسفة ما بتخرج موظفين للعمل في المؤسسات، وهي تختلف من هالناحية عن العلوم والهندسة والطب والقانون، وحتى عن الفنون والرياضة
اللي بحضروا الطلاب للعمل النافع في المجتمع أو لإنتاج إبداعات فنية بتلبي إرادة قطاعات واسعة من الناس. وين هالمؤسسة اللي بتحب توظف الفيلسوف؟ شو مهنته أصلاً؟ إيش المهارة اللي بيقدر يفيدها فيها؟ عشان هيك الناس بتفكر إنه الفلسفة كتخصص جامعي بتضيع الوقت، وهي عبارة عن ترف فكري، يعني ملهاش طعم فكري حقيقي عند الطالب اللي ما باخد بجدية مستقبله ولا بفكر في البحث عن عمل. وعلى أي حال الطالب مش رح يلاقي شغل حتى لو حاول عند التخرج. بس غير فكرة عدم فائدة الفلسفة عملياً ومعيشياً، في كمان انطباع إنها مش مفيدة علمياً عشانها بتطرح أفكار ونظريات ما في إثبات على صحتها، أو أسئلة فيش جواب عليها أو بتقدرش تجاوب عليها بشكل حاسم. أكبر دليل على ذلك هو الخلافات بين الفلاسفة نفسهم، وإنه في عندهم مذاهب وأساليب متعددة. الشيء اللي بعزز هالانطباع هو إنه الفلسفة تيجي كمقال تحليلي بيعبر عن آراء خاصة بالنسبة للمشاكل والأحداث، يعني كأنه الفلسفة هي سوق حرة للنظريات، ومن كتر واختلاف التحليلات بدقتها وعمقها بتصير خلطة في عقولنا حول العالم والفلسفة، لدرجة اللي بتخلينا نعتبر الفيلسوف شخص بيحكي كتير عن شغلات بعرفهاش أصلاً وبيقدرش يفيد فيها. ساعتها كمان كلمة بتفلسف تيجي بمعنى المسخرة، كأنها بتوصف الشخص اللي بتظاهر بالعلم وبيناقش الأمور بدون أي تخصص فيها، وبالتالي فيش فايدة من الاستماع إله. زد على ذلك الحكي إنه الفلسفة بتخلي الشخص يبعد عن الدين والإيمان، فبتلاقي صورتها بتكون سلبية كتير، يعني هي مش بس غير مفيدة وإنما مضرة، ولازم نتجنبها ونقاومها. بصيروا يفكروا الفيلسوف ملحد بطبيعته وفكره وناقد للتقاليد والمعتقدات والمقدسات، يعني العدو اللي لازم نحاصره. صحيح إنه كتير فلاسفة بيقدموا أفكار غير عادية بتخلي الواحد يقلق، وهي كمان بتساهم في الثورات الفكرية أو العلمية اللي بيستهدف التقاليد السائدة في المجتمع. بعد الثورات أدت لدمج الفلسفة في المناهج التعليمية في أكم من بلد خلال فترة الاستعمار، وهي ظلت مشمولة في المناهج بعد نهاية الاستعمار. فرنسا مثلاً تفتخر بفلاسفتها وبتقول إنهم ساهموا في إشعال الثورة الفرنسية بالقرن ال18، وعشان هيك هي ضمنت برامج الفلسفة في مناهجها المدرسية والأكاديمية. عكس الوضع في بريطانيا، هالفرق صار ينعكس لما الفرنسيين والبريطانيين استعمروا العالم العربي في القرنين الأخيرين. يعني صار في اختلاف بين المناهج الفرنسية اللي كانت بتحتوي على الفلسفة وبتفتح الأبواب لخريجي الفلسفة من الجامعات، وبين المناهج التانية الإنجليزية مثلاً اللي ما كانش فيها أي فلسفة أو مدرسين إلها. والفرق كان واضح كمان بالنسبة لعدد أساتذة الفلسفة في هالبلدان. لو أخذنا فلسطين كمثال، إنها كانت جزء من الاستعمار البريطاني ومناهجه، وهذا كان سبب مباشر لعدم وجود الفلسفة ضمن المناهج المدرسية، وما كان تقريباً أي اهتمام فيها. لفترة بسيطة تم إدراج مساق عن الفلسفة لطلاب المدارس في المنهاج الأردني، بس بعدين تم إلغائه. عشان كل هالكلام جرت العادة إنه الفلسفة مش مهمة على الإطلاق منذ تحديد البرامج التعليمية في ظل الاستعمار. إذا جينا وحكينا الحقيقة التاريخية وهي إنه الفلسفة هي أم العلوم، بكون الجواب إنه العلوم اتفرعت بعديها وصار فيها تخصصات ملهاش أي علاقة بالفلسفة. بعد كل هالكلام شو ضل الفلسفة؟ مش رح ندرس كلام الفلسفة عن الفلسفة، بس كل اللي نقصده هو تحديد حاجة المجتمع للفلسفة وتحديد النهج الفلسفي المطلوب. ممكن ساعتها رح نفهم أهمية الفلسفة ومهنة الفيلسوف. هدفنا بالفعل متواضع، بدنا نركز على الأسباب اللي بتستوجب تضمين النهج الذهني الفلسفي في البرامج الجامعية المطبقة في أراضي 67 المحتلة.
خلينا نوضح إنه المقصود بعبارة نهج ذهني مش مدرسة أو نظرية فلسفة معينة، والأسباب الموجبة لتعليمه هي كالتالي. أولاً، الموضوع بخص الضغط اللي بيعيشه الشعب الفلسطيني في هالأراضي. ثانياً، في عنا صلاحية لتحديد المناهج حتى المرحلة الجامعية، وفي مجال لتضمين النهج الفلسفي لو شفنا فائدته من حيث حاجة الشعب. إحنا ما بنقول إنه هالملاحظات ما بتمشي على الشعب الفلسطيني في مخيمات اللجوء وين ما كانت، بس ما في شك إنه منذ اتفاق أوسلو انتقل مركز منظمة التحرير الفلسطينية والقيادة الفلسطينية إلى الأراضي المحتلة، وعشان هيك الشعب اللي بيعيش فيها صار يتحمل المسؤولية الأكبر عن كل القضية الفلسطينية، مع العلم إنه في الماضي هالجزء من الشعب وكمان داخل إسرائيل كان يلعب دور جزئي ومحدود بسبب السياسة اللي فرضتها إسرائيل. نعم، الثورة الفلسطينية والمقاومة ضد الاحتلال كانت موجودة قبل داخل فلسطين، بس دورها كان ثانوي بالمقارنة مع الشتات، مثل ما صار عند وقوع أحداث الأردن وبعدين لبنان في السبعينات والثمانينات. ولما انتقلت القيادة الاستراتيجية وكل وسائل إدارة الصراع إلى الداخل من أوسلو، صارت هالأراضي هي قلب الحدث، خصوصاً زي ما شهدنا منذ 7 من أكتوبر 2023، سواء كان الحديث عن الطرف اللي تمسك بالمفاوضات لإنهاء الصراع من خلال إقامة دولة فلسطينية، أو الطرف اللي ضل يطور قدراته العسكرية لقتال الاحتلال وهزيمته وتحقيق كل الحقوق الفلسطينية. على كل حال، التاريخ من توقيع على اتفاقية أوسلو وحتى معركة طوفان الأقصى بدل على هالتطور الجذري اللي خلى الأراضي المحتلة في دور الصدارة في المركز الأول بالنسبة للقضية الفلسطينية بكاملها. انتقال مركز ثقل الأحداث إلى داخل فلسطين بما يشمل الجمهور الفلسطيني داخل إسرائيل كان ضروري في ظل القيود الإقليمية على الكفاح الفلسطيني المسلح من الخارج، وكمان بسبب الثقل السكاني الفلسطيني داخل فلسطين التاريخية والمواجهة المباشرة مع الكيان الصهيوني. كل هذا أثر على نمط حياة سكان 67 اللي تحملوا المسؤولية الاستراتيجية وممارسات الاحتلال، بينما صار انقسام سياسي بسبب المعتقدات في جزئي الوطن المحتل الضفة وغزة، وصار تصدع بنيوي في الجسم الفلسطيني. ما في شك إنه الشعب الفلسطيني في الأراضي المحتلة أثبت قدرته المميزة على الصمود ومقاومة الاحتلال، والصورة البطولية بتبقى ماثلة في الذاكرة الفلسطينية والعالمية، بس فيش مجال لتجاهل التصدع في نسيج المجتمع وصحته النفسية بسبب التغييرات الحاصلة. في ضغط كبير على المواطن وين ما كان، وهذا بيأثر بشكل سلبي على عقلانية وتصرفاته وبيعزز الانشقاق والتشتت بين الأفراد والمجموعات. النهج الفلسفي ممكن يصير عنصر ضروري لتقوية المواطن أمام مرض الضغط والانشقاق اللي بتغلغل في نفسيته. المقصود مش مادة فلسفية معينة، بل مهارة عقلية طبيعية بترافقنا من الولادة، بس بعدين بيهملوها وبيخلوها تتراجع. التربية الدينية السليمة بتلعب دور بارز في رعاية وتطوير غرائز المحبة والأخوة الإنسانية، بينما التعليم الرسمي في المدارس والجامعات مخصص لتوسيع المعارف وتطوير القدرات العملية. النهج الفلسفي ممكن يفيد الجانبين، لأنه بيخلي الفرد يفهم فائدة التعاون البشري من جهة وينمي عنده المرونة الفكرية من جهة أخرى، بس عبارة حسن الخلق والعقل بتأكد تلازم الجانبين، بس للأسف ما بيعتنوا بالقدرات العقلية والخلقية إلا في الحضانات والمراحل التعليمية الأولى، بينما بخصصوا كل المراحل التالية للمعلومات اللي بتأمن النجاح في الحياة. هالفصل بين العقل والخلق بخلي التركيبة الإنسانية غير كاملة. لازم يكون في توافق بين القدرة المهنية والموضوع الخاص بها، مثلاً عقلية المحامي ومعرفته بالقانون، الإطار الأوسع
مطلوب لأنه بغيابه رح نلاقي المحامي لص والمسؤول منافق والموظف داير باله بس على معاشه. مثل ما وعدت المستمعين، كل فقرة رح نسمعها فيها كتير شرائح اللي لازم واحد شوي شوي يفكفكها عشان يقدر يفهم كل الصورة. أول سؤال هو بالنسبة إلي، أنت حكيت عن غرفة الهروب، وأنا بدي أسألك، طب إحنا عم نقرأ هذا الكتاب وهاي المقدمة عم نسمعها، مين معك هلأ في هاي الغرفة؟ مين عم بجرب يهرب معك؟ يعني أنا اللي عانيته فيها إنه اللي معي كل أبناء الشعب الفلسطيني، إنه إحنا كشعب فلسطيني من فترة بدء المشكلة بيننا وبين الصهيونية بدأنا في التشتت جغرافيا وفكريا، وهذا التشتت وعدم التمكن من التقدم نحو الخلاص الجماعي، بل الفشل في ذلك. أنا اللي بقوله كان إنه هذا بيخلق حالة من التصدع والتشتت في الشعب الفلسطيني والاختلاف بالآراء بشكل اللي ما بيسمح بسهولة لهذا الشعب إنه يحدد هدف واحد إله كله يمكنه من إنه يخرج من الضيق اللي هو موجود فيه أو من المشكلة اللي هو موجود فيها. أنت خلينا نقول بني آدم اللي سكن كمان كتير برا، تعلم في بريطانيا، الدكتوراه عملتها في أمريكا، كان في فترة حتى سكنت إذا أنا مش غلطان بالإمارات، شفت العالم. ليش الغرفة تبعتك هي بالآخر الغرفة الفلسطينية؟ لإنه أنا من حوالي من بداية عملي المهني حقيقةً، أنا عُدت لفلسطين، عُدت للقدس، وعملي كان من هداك الوقت لليوم في هذه البيئة، وأنا تجربتي في هذه البيئة من خلال علاقاتي مع الطلبة، مع الأساتذة، مع المجتمع الأوسع، بديت أشوف إنه عندنا إحنا مشكلة حقيقةً لازم نحلها مباشرة غير عن المشكلة غير المباشرة أو الأوسع اللي أمامنا. طب إيش هي المشكلة الأولى؟ المشكلة الأولى إنه نعرف نحكي مع بعض. إذا بنقدر نحكي مع بعض، ناخد ونعطي، نسمع لبعض، نحلل مع بعض، ممكن بالتالي نقدر نحدد بالضبط شو اللي بدنا إياه وكيف إحنا ممكن نشتغل مع بعض حتى نحقق هذا اللي بدنا إياه. فأنا تجربتي هون علمت لفترة طويلة في الجامعات المحلية والفي بير زيت، بعدين رحت لجامعة القدس. شُفت في هذا الخلل في خلّيني أسميها شبكة التواصل بين الناس، اللي بتغبّش الصورة في عيونهم، واللي بتساعد في عدم تمكنهم وتمكننا من إنه نرسي على هدف واحد أو نرسي على حتى هدف تكتيكي واحد. الخلافات بين الفصائل السياسية، الخلافات بين العائلات، الخلافات بين الأفراد، ومش فقط في السياسة زي ما حكيت قبل. يعني أنا شُفت هذا التصدُّع في المجتمع الفكري أيضًا موجود على المستوى الحالة النفسية، فبينعكس أيضًا في العلاقات العادية الحياتية بين الأفراد، بين الجيران، بين في العائلات وإلى آخره. فأوكي، أنا طلعت اتعلّمت الفلسفة، عِشت في مجتمعات مختلفة، رجعت على هون ووجدت إنه في عندنا المشكلة السياسية، خلّيني أسميها المشكلة الأولى، لكن
من أجل إنه نحل هذه المشكلة السياسية وجدت إنه في حاجة لإلنا إنه نحل مشكلة عندنا إحنا، اللي هذه الحالة الذهنية النفسية المخربشة بتخلق الغبش في عدسة النظر تبعتنا وفي العلاقات ما بيننا، واللي بتخلينا ما بنعرف إيش اللي إحنا نعمل شيء إيش قبل شيء. هلأ بالنسبة لغرفة الهروب، بس خليني أزيد شغلة. أنا هذه دخلت غرفة الهروب مع أحفادي إمم. ولادي لأنهم أصروا علي، فتعلمت كيف الشغل فيها، ووجدت إنها مثال جيد المضبوط، نموذج منيح للوضع المأزوم اللي إحنا كشعب فلسطيني موجودين فيه. لأنه في غرفة الهروب أنت محشور مع مجموعة من الناس، كل واحد من الناس عنده فكرته، عدسته اللي بيشوف فيها الأمور، بس الكل متفق إنه إحنا ما بنقدر نطلع من الغرفة إلا إذا اشتغلنا أولا مع سوا. يعني سمعنا لبعض، إذا حدا منا مثلا قال لا اللغز الأول موجود هون، أخذناه باحترام وجدية هذا الاقتراح، فكرنا معه ليش هيك بفكر، حاولنا إنه نشوف إذا كان ممكن يكون صح ولا لا، ننتقل بعدها للتاني للغز التاني وهكذا. وإذا ما قدرنا إنه نمشي من واحد للتاني ونحدد الهدف تبعنا مسبقا، مش رح نقدر نطلع أبدا. هلأ المشكلة في الفرق بين غرفة الهروب اللي هي اللعبة وغرفة الهروب أو السجن اللي إحنا الفلسطينيين موجودين فيه، هو إنه في اللي إحنا موجودين فيه نسبة الضغط النفسي على الأفراد داخل هذا السجن تتزايد وبتكتر كل ما قدرنا نحط إيدنا على اللغز اللي بودينا للغز التاني، وقدرنا إنه خطوة ورا خطوة نتوصل للهدف اللي إحنا كلنا مشتركين فيه. ليش؟ لأنه في غرفة الهروب اللي هي اللعبة إحنا بنعرف مسبقا كليتنا إنه مهما طلع الضغط بعد تقريبا نص ساعة مسموح لك راح يدق الجرس وتقدر تطلع. أما نحن في تحت الاحتلال مثلا فيش جرس، فالضغط بضل يتزايد والمشكلة بتضل تكبر. من هون الاهتمام تبعي في إنه أركز على الفلسفة، مش كمدرسة فلسفية، مش كفكر معين، وإنما كمهارة أو كنهج، والتركيز على إنه هذه المهارة أو هذا النهج أصلا موجود معنا طبيعيا، وأصلا إحنا بنهتم فيه. يعني بنهتم في كل المجتمعات وإحنا في مجتمعنا بنهتم فيه، بس إحنا سريعا ما بنتركه ومنفلته ومنركز على القضايا، خلينا أسميها اللي هي مجرد بديش أقول سطحية، ولكن هي فوقية. اهم. اللي هي مثلا أنا شهادتي إيش هي، شو بدي أعلم، شو بدي أدرس، شو بدي أشتغل، قديش مصاري بدي أكسب وهكذا. بينما الحاجة الأساس تبعتنا كمجتمع في هذا الوضع اللي أنا ذكرته هي إنه أول شيء نفتح عقولنا لبعض، نعرف نحكي مع بعض، نشوف وين نختلف، ليش بنختلف، نحاول إنه نحدد أفكارنا، اقتراحاتنا، ورا كل واحدة من هدول يكون في نوع من التعليل عقلي والأخلاقي، ونقدر نتعامل مع بعض بشكل أخلاقي. آمم، منّك أنا اتعلّمت إنه مرّات إحنا بنطلّع على موضوع اللغة كمان ككشّاف، يعني إشي اللي هو مراية للحقيقة على الواقع. بس منّك اتعلّمت إنه غلط نطلّع هيك على اللغة، لأن اللغة هي جزء من الواقع، مش بس مراية للواقع. هي مش يعني أنا تعلمتها كمان من غيري. فهل عندنا هون آآ تحدّي اللي لازم شوي ندير بالنا منّه من الأول؟ إذا إحنا منقول للقارئ أنا بدي أعطيك كشّاف اللي هي مهارة نفكفك الواقع، فهو القارئ أنا شايفه قاعد غاد أو هي قاعدة مستمع وعم بيقول بس إيش قصده؟ شو فكرته؟ صح. إيش الفرضيات تبعته؟
إمم. يعني عم بيقولنا إنه فيش هيك شيء اسمه شعب فلسطيني، عم بيقولنا إنه مش هذا هو المهم. من وين جاي؟ شو السياسة؟ شو الhidden agenda تبعته؟ هل أنت بتقدر تفهم هذا القارئ أو المستمع اللي هيك بفكر؟ بالتأكيد. هلأ هذا القارئ أنا باعتقد يعني من الناحية النموذجية مثاليًا باقعد مع زميله اهم، مثلًا أو زملاء لإله وبقعدوا مع بعض يفكروا. إذا كان هذا اللي بيحكي فيه فلان اللي هو أنا، هو عنده أجندته أو وبين بعضيهم بيقدروا يقرروا. يعني أنا كل اللي باحكيه إنه إحنا مع بعض لازم نحدد المشهد اللي أمامنا، مع بعض نحدد المشهد اللي أمامنا. ما باقول للناس شو هو المشهد، بس باقول للناس لازم يقعدوا مع بعض يحددوا المشهد. ما باقولهم شو الحل، ما باقولهم شو اللغز، اهم، باقولهم لازم يقعدوا مع بعض يتحاوروا مع بعض حتى يحددوا مع بعض شو اللغز وشو هو المفتاح اللي في النهاية بيوصّلهم. هلأ بالنسبة للغة، آآ طبعًا اللي اتفضّلت فيه قبل في فلسفة اللغة، حكي اللي حكاه فلاسفة يمكن أساسهم فيتجنشتاين، اللي حكى إنه إحنا بنعتبر كتير من الأوقات أو في معظم الحالات إنه اللغة بتعبّر عن أشياء موجودة في الحقيقة. يعني مثلًا التفاحة هذه لونها أحمر، اهم، فإحنا بنقول التفاحة لونها أحمر وبنطلّع هيك بنشوف التفاحة فعلًا لونها اهم، أحمر، وهذا هو الدلالة على المعنى الأساس في وظيفة اللغة. ولكن اللي إحنا مش كتير بالضرورة واعيين له، يعني بدون ما أنا أروح طول المدى زي ما فيتكنشتاين بيحكي، بس لو على الأقل أخدت بعين الاعتبار اللي حكاه واطلعت على استعمالاتنا للغة بشكل بحياتنا العادية والواقعية والحياة السياسية، بنشوف إنه كتير من الأحيان إحنا اللغة اللي بنستعملها مش عشان نقول إنه التفاحة حمرا بحقه حقيقي، بس عشان إحنا نأثّر في اللي بيستمع إلنا بشكل اللي يفيدنا. اهم، وحتى ولو كان اللي بنحكيه مش جملة تعكس حقيقة، إنما كانت جملة بتخلق حقيقة اهم، في اهم، نفس المستمع. اهم، يعني على سبيل المثال، آآ خُد مثلًا اللي بيحكيه ترامب كل اهم، فترة والتانية، بيقول هي وعظيم هلأ وصلنا السلام. طب اهم، هل هو بيعكس حقيقة هي التفاحة حمرا والّا هل هو قاعد بيحاول يخلق ممتاز. جو؟ نتنياهو لمّا راح أول مرّة على أمريكا في بداية الحرب شيط غزة وخاطب الكونغرس الأمريكي، كل حكيه كان كذب، اهم، كل حكيه كان كذب. يعني لو أخدته جملة، جملة ولا واحدة منها زي التفاحة لونها أحمر، اهم، حكى بشكل مختلف تمامًا، ولكن نجح في حكيه. ليش؟ لإنه خلق الجو اللي هو بيحكي الحكي عشان يخلقه. فخاصةً في السياسة، بس أيضًا في الحياة العادية، اللغة واقع الأمر مش دايمًا فقط تعكس شيء موجود، إنما بتخلق شيء، وهذا إمم. اللي لازم إحنا نكون حريصين منه أو أ نكون حذرين منه. إذا باخد هاي الفكرة وبارجّعها على المقدمة، بالمقدمة حكينا كتير عن مصطلح الشعب، إيه، فكمان الكلمة شعب هي كلمة اللي خلقناها. صحيح 100%. أنت حكيت عن الفلاسفة الفرنسية، يمكن جزء كبير من اللي إحنا اليوم عايشينه هي فكرة فرنسية، إنه في هيك شي اسمه شعب ولكل صحيح شعب في دولته. 100%. فلمّا إحنا بنحكي عن الشعب الفلسطيني، إحنا بنحكي عن إشي اللي هو عصري، ما كانش كمان موجود قبل. 100%. مرّة كنا نحكي عن الأمة، يعني الأمة 100%. ومش عن الشعب يعني بدي أعطيك أنا مثال. اهم، آآ أحد أجدادي آآ دُفن أظن سنة 1400 وشي في مقبرة المَمِلّة، أوكي، بجانب اللي بتسمى القبة الكبكية، أوكي، اللي هو القبة اللي دُفن فيها الأمير الكبكي المملوكي. اهم، وهذا الجد كان عايش في العهد المملوكي. اهم، لو رُحت سألته، أنا طلّعته من قبره سألته: "هل أنت جزء من الشعب الفلسطيني؟" راح يطلّع علي ويستغرب، "عن شو بتحكي؟
أنا مسلم، أنا جزء من العالم الإسلامي هو، واشتغلت قاضي في الماضي، وهذا هو. ففعلًا هي فكرة الشعب هي فكرة جديدة يعني في التاريخ اهم. بشكل عام، وهذا هو السبب ليش ال ال الإشارة في بداية الكتاب للملاحظة اللي وضعتها بالنسبة لغزة، إنه هل إحنا مش بس شعب بنحب الحياة، إحنا بنصنعها. إحنا مزبوط بنصنع الحياة هلأ، وبهذا المعنى مزبوط هذا الحكي، بس إحنا أيضا بنصنع الشعب. وواقع الأمر الشعب بشكل أو بآخر هو فعلا نوع من الأشياء المصنوعة من قبل الأفراد اللي عايشين في هذا المجال أو في آخر. ياه! ففي عندنا يعني إذا أنا بدي أرجع وأقول يعني واحدة من الفرضيات اللي موجودة هي إنه إحنا بنآمن بإنه في هيك شيء اسمه شعب، مئة وإنه هذا بالمئة محل نقدر نبلش منه، هذا هو نقطة البداية مثل البداية. هذا نقطة البداية للاستكشاف. اهم. يعني إحنا اليوم بنعتبر حالنا شعب. نجي بعد 1000 سنة أو 500 سنة، هل سوف نعتبر حالنا إحنا اللي اليوم نعتبر حالنا شعب سوف نعتبر حالنا شعب؟ الله أعلم. اهم. آآ يعني أنا باعتقد إنه بدنا ناخُد الأمور بشكل آآ أقل سطوة اهم. فكرية على عقولنا. ناخُد الأمور بشكل منفتح. أوكي إحنا شعب، نشعر إحنا شعب. بديش إنه حدا يقول لي أنا شعب والّا مش شعب، أنا هلأ باعيش على أساس إنه إمم. أنا شعب. باشعُر في أهلي كشعب كان موجودين في إسرائيل أو في المهجر أو في الضفة أو في طول كرم أو في جنين أو في غزة أو وين ما كان. بس بنفس الوقت أنا باقدر أشوف إنه الشعب مش إشي جامد، إشي متحرك متغيّر. باقدر أشوف أنا هويتي كشخص مش إشي جامد، وإنما إشي متحرك. وباقدر أشوف إنه الهويات إن كان للفرد أو للشعوب تتأقلم تتكيّف مع الظروف اللي بتحيط فيها، وممكن تتجه هذا المنحى، ممكن تتجه منحى آخر. ومش بس للشعوب وللديانات على فكرة. يعني مش كل الناس بنولدوا بهذا الشكل أو بهداك. وممكن أشياء كتيرة تحصل في حياتهم. فيمكن نفس الفكرة بترجع للبني آدم اللي حكينا عنه اللي شوي زي كأنه عم بدوّر على الفرضيات، إنه كمان هو عنده فرضياته السياسية. يعني بالآخر كمان البني آدم اللي بيقول إنه اللي بيتفلسفوا هن بيتفلسفوا، حكينا عنه بالمقدمة، قُلنا إنه في ناس اللي بيقولوا لإيش كلّه هذا طعميش خبز، آآ إنه هن كمان عندهم الفلسفة تبعتهم. شوف، قبل عدة سنوات الفيلسوف محمود أمين العالم والمفكر الكبير كتب مقال، أعتقد ناسي أو شيء من هالنوع، اسمه بلاش فلسفة. وما لم يعني فيه معناش فيه إنه فعلًا إحنا بدناش فلسفة، بس أخذ هذا المصطلح بلاش فلسفة حتى يقول كيف الناس رجل الشارع زي ما تقول بيحكي عن الفلاسفة وبيحكي يا عمي خلص بلاش فلسفة، بمعنى بدناش إياك اهم. تتفلسف، في حكي فاضي كتير قاعد يصير. فهو أخذ هذا المصطلح وقال طبعًا السبب لهذا الشيء هو هشاشة الفكرية في الشارع العربي أو في الفكر أو في النظرية في اللغة العربية. آآ ما كان بده هو يهاجم الفلسفة، هو كان بده يهاجم هو آآ انعدام وجود الفكر الفلسفي. أنا باعتقد إنه أحد أسباب ال العداوة الموجودة للفلسفة هو بعض الفلاسفة أنفسهم، اهم. وبعض الناس اللي تتقمص الفلسفة في الشارع العام، وهذه اللي بتتفزلك وبتتفلسف. بس إذا أنت فكرت بالفلسفة بمعنى النهج أو المهارة الفكرية والمهارة الخلقية اللي موجودة معها والآداب في التعامل مع الغير،
أنا بشوف أو حتشوف أنت إنه هذه مش شغلة غريبة، شغلة المجتمعات بشكل عام بتأيدها وبتشوف فائدتها وبتحاول إنه تربيها عنا من الطفولة. المشكلة إنه بعدين بنفلتها. فأنا اللي بقوله إنه لازم إحنا نشجعها، نشجع تطويرها حتى تبقى مرافقة إلنا للطالب لنهاية دراساته الجامعية. اللي هو بتطلب وجود أساتذة اللي هم من فلاسفة أو أساتذة فلسفة اللي يدرسوها في الجامعات، اللي بتطلب وجود البرامج. أوكي. قبل ما نوصل لهاي المرحلة إنه كيف بدنا نحل التحدي، بدي أسألك من اللي أنت شفته، اللي أنت عشته مثلا لما تعلمت ببريطانيا. أنت كنت تعلمت هون بالقدس بمدرسة اللي كانت ماشية على منهاج بريطاني مدرسة المطران، نعم. وفي بريطانيا تعلمت، وبعدين الدكتوراه عملتها في أمريكا. حسيت غاد إشي مختلف؟ آه، شوف يعني لا شك. بدي أعطيك مثال، مش من إشي أنا حسيته، من إشي مرة أنا قريته. يعني طرف صغيرة بين ولد وأبوه مسلمين، بيحكوا عن قصة صارت في كنه بلد اسكندنافية، عن واحد أو تنين ماشيين في الجنينة في الحديقة العامة، وبدخن واحد منهم فيها. أنا على فكرة من المدخنين للأسف، بس واحد منهم بدخن، فبيخلص سيجارته وهو ماشي، خلصها فبزتها على الأرض، بضل ماشي. فبيجي واحد شوي من وراه بدق على ظهره، بنقص، طلع شو فيه، ولا مسك له السيجارة القمعة في إيده، بقول له متأسف سيدي، الظاهر أنت هذه وقعت منك. فهداك قال له لا ما وقعت مني، رميتها لأنه خلصتها. فقال له هداك معناته أنت ما بتعرف إحنا عادتنا في هذه البلد إنه أنا إشي خلصته ما بكبه هيك في الأرض، بروح بحطه في الزبالة. فبقول في هذه القصة إنه يعني أكيد البلد اللي بحكي عنها اللي هي الإسكندنافية هناك المسلمين غير أو خلافا للبلد اللي إحنا عايشين فيها اللي هي هون، لأنه إحنا هون بنكب شمال يمين. فمن جهة في عندك الدين مثلا اللي بيقول لك حافظ على النظافة، والنظافة من الإيمان، بس بتطلع حواليك بتلاقي ولا واحد، أو بشكل عام هذا الحرص مش موجود، بينما في الخارج بتلاقيه موجود. فعودة للسؤال اللي تفضلت فيه، كثير من الشغلات اللي أنا شفتها في الخارج، وتحديدا يمكن طريقة الحوار والاختلاف والنقاش اللي بتصير بين الأشخاص اللي بيحملوا آراء مختلفة، لما يقعدوا يناقشوا فيها بتختلف عن أنا لما رجعت على هون وشفت كيف ممكن تصير تتفجر بخلافات ومشاجرات وصياح وهكذا. فأكيد شفت إنه في طريقة في الحوار مفيدة وفي طريقة غير مفيدة. والطريقة المفيدة هي إنه يكون الواحد منفتح للآخر، يسمع له للآخر، يفكر في اللي بحكيه. احنا عندنا في العربي بنقول يسمع ويعي، يعني مش بس يوصل الأثر الصوتي على دانه، بس برضه يحاول يفهم إيش بالضبط الآخر بحكيه، ويحاول إنه يشوف إذا في له تعليل، يسأل الآخر وما يكون منحاز لفكرة قبل ما يكون أو ضده، قبل ما يكون نقب بما فيه الكفاية في الفكرة اللي موجودة عند الآخر. هذا أكيد وجدته كتير مفيد. ولا شك إنه كتير من الشغلات اللي موجودة في الخارج في العالم في الغرب، إن كان بريطانيا، إن كان أمريكا، إن كان أوروبا بشكل عام، عادات كتير أنا بشوف، وخاصة الديمقراطية مثلا عادات عند الناس اللي ممكن جدا تفيد، وإحنا في العالم العربي بنقدر نستفيد منها، وهي مش موجودة هون. ما في شك إنه تعلمت كتير، اللي أنا بشوف إنه في
إمكانية وحاجة لإله. إنه بس أهم إشي تعلمته إنه زي النبتة اللي بتزرعها وبتنمي وبدك تدير بالك عليها وترعاها حتى تنمو وتصير كبيرة، كذلك النهج الفلسفي في الإنسان بدك ترعاه من البداية. عشان هيك أنا بركز على حتى البرامج اللي بتنعطى للحضانات والمدارس الابتدائية مرورا بالثانوي والإعدادي وصولا إلى الجامعة على الأقل. تربية الإنسان على احترام الآخر، الاستماع للآخر، التفكير بشكل عقلاني وبشكل أخلاقي. أهم شيء يعني إنه واحد والتاني مع بعض توقفهم. كان في بفكر صعب كتير نحكي عن الفلسفة وعن هاي المواضيع بدون من الأول نحكي عن موضوع إمكانية دراسة الفلسفة. يعني يمكن واحد من الشغلات اللي لازم من الأول نحكي عنها هي موضوع اللغة، موضوع اللغة المكتوبة. فإذا إحنا صريحين، إذا حكينا عن بريطانيا بتفوت على مكتبة بيبيعوا فيها كتب بتلاقي رفوف عن الفلسفة. أمريكا وفرنسا كمان، مع إنه باللغة العربية الشغل شوي أصعب، يعني كمان صعب تلاقي مكاتب بتبيع هاي الكتب اللي مترجمة من اللغة العربية. وكمان يعني صراحة كمان صعب تلاقي مكاتب. هل هذا كمان إشي اللي هو بيلعب دور هنا مهم، اللي واحد من الشغلات اللي عشانها صعب نحكي عن الفلسفة ونستعمل الفلسفة، لأنه صعب نقرأ عن ويتجنشتاين بالعربي. شوف يعني اللي بدي أتجرأ أقوله إنه إحنا مش بحاجة للكتب، كتب الفلسفة بالشكل اللي إحنا بحاجة لكتب الفيزياء أو الكيمياء أو العلم الاجتماع أو المعارف العادية. لأنه المطلوب مش إنه أنا أتعلم إيش هي فلسفة ويتجنشتاين ولا ماكس فيبر ولا هيجل ولا كانت، ولا الفكرة هي إنه أنا أربي عندي المهارة المسلكية اللي بتمكن المجتمع بشكل عام من إنتاج الفلسفة، إن كان في حاجة لإنتاج فلسفة أو إنتاج العلم الجديد في الفيزياء أو في الكيمياء أو في أي من العلوم الثانية. فالمطلوب حقيقة هي تنمية بشرية، مش تنمية معارف، تنمية مهارات مش تنمية معارف. هلا ولكن الأستاذ يمكن بحاجة إنه يروح على المكتبات هاي ويقرأ الكتب هاي ويقرأ الكتب في الفلسفة القديمة، لأنه في اللغة العربية في لحظة ما في العصور الوسطى طبعا الفلسفة كانت منتشرة وموجودة، فالواحد بيقدر يستفيد من هناك كمان، بس مش كغاية لذاتها، وإنما أيضا مرة ثانية كوسيلة للواحد يتعمق في الأفكار اللي موجودة. شوف الفيلسوف في النهاية وين ما كان موجود أنا برأيي هدفه الأساس يفك ألغاز الكون. هذا هو اللي بيدفعه، فك ألغاز الكون. ولكن الكون المشكلة فيه إنه ألغازه لا تعد ولا تحصى، وكثير من الأوقات الفيلسوف بفشل، وكثير من الأوقات الفيلسوف بيضطر يتحول يصير عالم معين مثلا في الرياضيات حتى ينتج شيء مستمر. ولكن إحنا اللي بنتعلمه هو إذا بنقرأ هذا الفيلسوف وذاك الفيلسوف في محاولاتهم المختلفة وأفكارهم المختلفة، شوي شوي إحنا بنعلم أنفسنا كيف نفكر أو كيف نفكر بالشكل الجيد. كثير أوقات اليوم بيستعملوا مصطلح التفكير النقدي مثلا. طب التفكير النقدي أنا مش محتاج أقرأ كتب كثيرة عن التفكير النقدي. بقدر أقرأ مثال من سقراط مثلا ومنه أنا أمشي.
هلا حكيت عن أقل إنه من المعرفة هي الآليات، في اللي بيجي بقول طب بس ما هي اللغة والثروة اللغوية هي كمان آلية، هي آلية اللي تساعدني أحل يعني أفكفك الموضوع وأفوت للعمق تبعه وأشوفه يعني مع كبارة، أقدر أشوفه بطريقة إنه أنا أفهم ال النقاط الصغيرة اللي بين الأسطر. فمظبوط البني آدم الكتب الفلسفة هي خلينا نقول لها أقل أهمية من كتب العلوم، بس في مثلا كتاب اللي هو حرب وسلام، اللي هو مثلا بيحكي عن الفلسفة الفرنسية وعن بنقد نوع من التفكير عنها، وبحط جانبها الفلسفة المسيحية البروفوزلافية، بس التفاصيل اللي هو بفوت فيها الثروة اللغوية اللي تولستوي بيستعملها هي آلية بالآخر، اللي أنت هي كمان بتخليك تفهم العالم أحسن، بس كمان بتعطيك آلية اللي تقدر بعدين ما بكرة أنت تحلل فيها العالم بطريقة أحسن. فإذا احنا ناخذ هذا الكتاب مثلا ككتاب وكمثال واحد، ونقول طب هذا الكتاب عشان أنا أقدر أقرأه بالإنجليزي لازم أكون مخلص صف سابع ثامن، عشان أقدر أقرأه باللغة الفصحى العربية لازم أكون مخلص صف 12 على قليلي. أوكي. فهل عندي ضعف أنا هون من البداية إنه البني آدم اللي عنده اللغة الثانية اللي هو من هاي اللغات اللي يمكن أبسط شوي عنده زي بول بوزيشن وبسبقني بالسباق دائما؟ لا شك. أنت بتذكر روائع أدبية أو رائعة أدبية بيقدر الواحد يتعلم منها الكتير لتولستوي، بس الروائع موجودة في كل اللغات. يعني إن كنت بتحكي في الإيطالي أو بتحكي في الألماني أو بتحكي كمان في العربي تحديدا، روائع مليئة بعتقد. ولا شك إنه هذه عدسات، هذه الروائع الأدبية عدسات لتمكين القارئ والإنسان من التوغل بشكل أعمق، تفهم، تقدير الكون بظواهره المختلفة اللي حوله، يعني حتى يقدر إنه يتفاعل معها بشكل أفضل، بشكل أرقى، يشوفها بشكل جديد. لا شك يعني اللغة هي آلات أو آلية لتفتيح العين والذهن والقلب، مش لحالها طبعا، لأنه المشهد من حولنا مش مادي فقط، وبالتالي هو بحاجة دايما للتوازن. شو معنى أقيم الجمال مثلا من خلال الكلمات، إن أنا ما كنتش بقدر روحانيا أقيم أو أحس أو أقدر الجمال بذاته. أنا بعتقد عودة كيف الإنسان بتعلم الصف اللي هو فيه. يعني برضو برجع للأول إنه شوف، أنا امبارح كنت قاعد في نقاش بيني وبين أحد الأشخاص اللي هم مهتمين بالكمبيوترات والذكاء الصناعي، وبنحكي عن التعليم وبنحكي عن برامج قاعدة تنوضع على في الآلة في الكمبيوتر اللي بتساعد على الدراسة وهكذا، اللي هي أفضل من الطريقة العادية اللي احنا بنستعملها. في توصيف إيش البرنامج اللي بدك إياه تعلمه، في إيش الكتب اللي ممكن أو الأفكار أو المعارف اللي بدك تعطيها، في السرعة اللي بتقدر إنه تخلي الطالب هذا ينتقل من مرحلة لمرحلة وهكذا. هلا يمكن أنا شوي رجعي في الموضوع هذا متخلف، بس أنا أصريت على إنه بالنسبة العلم، خلينا أسمي العلم، استعمل كلمة العلم، اللي أنا بدي أحاول إنه أربيه في الآخر، أنا معني أكتر شيء في الإنسان نفسه، ومش في الإشي اللي أنا بدي أعطيه. فأنا ليش؟ لأنه بشوف إنه الإنسان هو صاحب في النهاية أي شيء هو بيستلمه،
فأنا بدي أربيه بشكل إنه يعرف هو إيش يسلم إيش ما يسلمش، كيف يفرز إيش ياخد ما ياخدش، كيف هو يبرمج الأمور، مش كيف هو يحط حاله يتبرمج، بس هو كيف بيبرمج. وهذا ممكن العمل فيه على أساس الكلام بين الشخص وبين الآخر. أوكي، خلينا هون بتوصلني للسؤال الأخير اللي حبيت أسأله بالنسبة لهاي الفقرة. لأنه سمعنا الكلمات كمان حسن الخلق، المحبة والأخوية. وين هون بتفرق بين الفلسفة وبين الدين؟ الدين بعطي منظومة مرتبة للإنسان، وبطلب من الإنسان إنه يفتح قلبه عشان هذه المنظومة تدخل فيها، وإن صار هيك بتعطي راحة نفسية إنه هيك بيصير. الفلسفة ما بتعطي هذا الراحة، الفلسفة بتعمل العكس، خاصة إذا كانت من النوع اللي أنا بحكي فيه، مش بمعنى إنها نظرية معينة، لأنه الفلسفة بتقلك إنك تضل تفتش، تضل تسأل، تضل منفتح الرأي، بس ما بيعني هذا إنه بالنسبة مثلا أنا اللي أنا باستمرار بسأل وبشكك وبراجع ما بتعني إنه أنا مثلا عقلي مش منفتح للإيمان، بس أنا باخد الأمور بشكل جدا حذر تدريجي، وبحاول أشوف إيش اللي أنا بقدر أفهمه وأعرفه بالعقل وإيش اللي بقدرش، وإيش إذا بقدرش أعرف إنه بالتالي هذا لازم أخلي الباب عليه منفتح. وبتقدرش أنت تنظم بالفلسفة الشيء اللي بتقدر تنظمه في الدين. ويعني كمان جملة تانية بدي أقولها، المشكلة في التنظيم شيء الدين إنه مش بالضرورة هذا التنظيم يكون منيح للإنسان. وأحسن مثال هو الفكر الديني مثلا اللي هلا بنشوف تجلياته في غزة وضدنا إحنا الفلسطينيين من قبل الدين اليهودي أو المتدين اليهودي المتطرف. فهذا اللي بخليك شوي تحط علامة سؤال أو علامة تحذير. يعني وصلنا لكمان واحدة من الفرضيات تبعت المشروع اللي هي نقطة الإنسانية. إن المشروع ببلش من فكر الإنساني وأهمية الإنسانية. أفكر مع هاي خلينا نوقف أول حلقة. ممتاز، شكرا كثير ونكمل. شكرا لك. شكرا لك. أنا دانيال شبعكة وهذا بودكاست كشاف من المركز الأكاديمي لجامعة نوتردام في القدس. أنا بعزمكم تشاركونا بأفكاركم، وإذا بدكم تعرفوا أكتر عنا تفوتوا على موقع jerusalem.nd.edu.